أمتى شعرت إنك مختلف بهويتك الجنسية؟ لما تطلع للعلن وتقول إنه أنا تزوجت صحيح. من رجل، يعني بدها تقول لك الكنيسة أهلا وسهلا فيك، تفضل أنت المثلي. الرحمة أو الرجم. صحيح. جاي على لبنان مثل كأنه نص بيك إذا شافك بيقتلك. أنت مع أو ضد زواج المثليين؟ أنا هيك، الأربعاء 9:30 المساء على الجديد.